هنعمل الشوربه، شوربه مغذيه ولطيفه جدا جدا. شوربه الشوفان، جزر مبشور، بصل مبشور، كرات مفروم، ممكن تحطوا اي خضره انتوا بتحبوها، كوسه مبشوره، ممكن تحطوا خرشوف، ممكن تحطوا بطاطس، يعني براحتكم. ملح وفلفل، روز ماري، شوفان، مرقه دجاج او لحمه او خضار، ميه سخنه، شويه كريمه وزيت ذره. طبعا الكريمه ممكن تستغنوا عنها لو حبيتوا. طب والله كتر خيرك، احنا بعد كده هناخد منك بقى المسموح واللي مش مسموح عشان نطبخ عليه. استغفر الله العظيم يا رب، لا اله الا الله. يلا معلقه من الزيت، زيت ذره، وهاخد عليه البصل يا سهى مع الزعتر، بصل وزعتر يا سهى. ايوه ازيك يا سهى، كريم كراميل معاكي يا ام ماجدة على التلفزيون اهو. سهى ازيك يا سهى؟ وبرده مش حاطين لي الورق بتاعه، اموتكوا يعني؟ مش عارفه عندهم عقده من ورق الكرفس مش بيفرموه ليه، انا مش عارفه والله، بقول والله بكتب مش عارفه، هم مش مقتنعين. اصله بيدي ريحه وطعم ونكهه فظيعه، او انا عشان بحبه قوي مش عارفه. المهم حطينا الكرفس، هنحط دلوقتي الجزر، هنزل بقى ايه الاول الشوربه. ركزوا معايا في الترتيب ده، الاول الشوربه وبعدين الكريمه وبعدين الشوفان، وانا بقلب ليه؟ لان في ناس كتير بتشتكي اما تيجي تعمل شوربه الشوفان ان الشوفان بيعجن منها، فلازم انزل. بصوا كده بس كده، دول 3 معالق كبار، وبعدين اقوم جايبه بقى الميه السخنه مكمله شويه سائل ليه عليه.